جريفون. نعم. يمتلكها علي الاوكراني. نعم. نعم. زين علي. حيدر اخوه حيدر جريفون. حيدر جريفون. حيدر خريج المدرسة الاوكرانية. خريج. نعم، حيدر جريفون. زين. هو حيدر عبد عزيز. زين، جريفون علاوي يجيب نسوان، علاوي يجيب محركات، علاوي يسوي مكاتب خارجية. علاوي يعين وزراء، علاوي ينصب مدراء، علاوي يطيح تظاهرات. خويا ابو هاني، حتى جريندايزر مو هيك. لا طبعا، ما جريندايزر ما يعرف هاي، ما يقدر يسويها. هسه والله ما يعرف يسويها. هاي المشكلة اللي تجي بها الأموال والنساء الجميلات الحسناوات، هذا بعد لا عراقي يبقى قدامه، ولا مسؤول ولا وزير ولا مدير. يا ابن كل هذا البراغي تنحل، كل البراغي تنحل. هذا عد الحشاك، انت مو شريف. اللي يبيع وطنه بعور، ذول المو اشراف، ذول الناس اللي تربوا بالزبايل. شنو نسوان، شنو فلوس، شنو ليالي حمراء امام وطن مثل العراق. بس هذول اللي انت تعنيهم، اللي يجيبهم هذا الاوكراني مدري شو يسمونه، ذول زبايل، ذول حثالات مجتمع، ذول قذاره. إيه، هو من اللي يجيبهم؟ من اللي جايبهم استاذ نجم؟ من اللي جايبهم؟ اسوأ من يومهم، اسوأ من يومهم.